هلو حبايبي، جاهزين تشوفون شي راقي ويخبل؟ اليوم جايبة لكم مجموعة دشاديش عراقية ما تلقوها بكل مكان. الفصالات ناعمة ومرتبة، شغل مرتب يبين من أول نظرة، موديلات تليق بكل الأعمار وبكل المناسبات، للعيد، للبيت، للطلعة، أو حتى للزيارات. كل قطعة بها ذوق خاص، والخياطة نظيفة والتفصيل مضبوط، كل غرزة بمكانها. بنات، إذا تحبون الشغل الأنيق والناعم، هاي الموديلات تعجبكم وتلبس براحة وأناقة. حتى الألوان والخطوط ناعمة ومريحة للعين، وموديلاتنا دايما نحدثها حسب الموضة الجديدة. لا تنسين، كل الموديلات تنعرض لأول مرة على قناتنا، يعني الحصرية والتميز مضمون. اشتركي بقناة فصالك علينا وخلي التنبيهات شغالة حتى يوصلك كل جديد. وإذا عجبك الفيديو لا تنسين اللايك والتعليق، خلي رأيك يوصلنا ويشجعنا نستمر. انتظروني بالفيديو الجاي، عندي فصالات بعد أحلى.